وداك الناس اللي كيديروا application ديال استرجاع الصور المحذوفه والفيديوهات باش يحاولوا يقدموا المساعدة ديالهم للفرقة الوطنية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا دايز شي شوية دابا كنقلب في الفيسبوك، لقيت واحد الخبر كيهضر على داك البارون ديال المخدرات حمدون اللي شدوه في الجديدة واللي تورطوا معاه بزاف ديال الجدرميه. المستجدد في القضية اللي كاينه الخوت، قال لك بان الفرقة الوطنية عجزت على التفريغ ديال المحتوى ديال الكاميرات اللي كاينه في ال dépôt اللي شدوا فيه حمدون. علاش؟ لان حمدون داير له واحد السير خطير وما قدروش يتعرفوا عليه. داكشي علاش قلت نشارك معكم هذا الفيديو هذا باش على الله يوصل الفيديو لذاك الناس اللي واعرين في البرمجيات عندنا في المغرب، وداك الناس اللي كيديروا application ديال استرجاع الصور المحذوفه والفيديوهات باش يحاولوا يقدموا المساعدة ديالهم للفرقة الوطنية.